إذا كنت تريد التوصل بجميع أخبار ومستجدات الوداد، تابع قلعة الوداد على اليوتيوب. أوفى سعيد الناصري رئيس الوداد الرياضي لكرة القدم بالوعود التي تقدم بها للجماهير بخصوص مرحلة انتقالات الصيفية الجارية. وقال عبد السلام بن القشور رئيس العصبة الوطنية الاحترافية في تصريح لإذاعة راديو مارس أن الوداد الرياضي قام بتسوية وضعيته المالية من أجل رفع المنع من تعاقدات في الميركاتو الصيفي. تصدر الإشارة إلى أن ذات المتحدث أعلن أن إدارة الوداد الرياضي نجحت أيضا في احترام دفتر تحملات الكونفدرالية الإفريقية من أجل المشاركة في دوري أبطال إفريقيا خلال الموسم الكروي المقبل. تصدر الإشارة إلى أن المكتب المديري لفريق الوداد كان قد أعلن عبر بلاغ عبر صفحته الرسمية بموقع التواصل الاجتماعي فيسبوك عن فتح باب الترشيحات في وجه من تتوفر فيه الشروط القانونية من أجل التقدم بمشروع رئاسة الوداد الرياضي ووضع كافة الضمانات لتحمل المسؤولية. لكن تراجع الجماهير الودادية في قرار مطالبة الرئيس بالتنحي عن رئاسة الوداد قد يؤول دون ذلك، وقد يجعل سعيد الناصري يقرر البقاء بفريق الوداد الرياضي بعد مطالبة الجماهير الودادية ببقاء الناصري. إذا كنت تريد التوصل بجميع أخبار ومستجدات الوداد، تابع قلعة الوداد على اليوتيوب.